لا عندي قناة وبغيت نحط فيها. ما كيقولكش هذا. عندي قناة في اليوتيوب وبغيت نحطها. هادو زرابي ولا غنايس؟ زلابة. زلابة. ها انتم. السلام عليكم متتبعين ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه، كلشي بخير، ياك هانيين؟ اليوم عاوتاني جا عندنا هاد المعرض ديال امازيغ. هانتوما كما كتشوفوا الغنايس، هادشي زوين. هانتوما هادي الجلابه ديال امازيغ، شوفوا باش مخدومة، شفتوا؟ هانتوما الحبايب ديالي، شوفوا ديك الغناسه في الصفر غزاله، هادي غناسه في الغوز. شوفوا الحبايب ديالي كيفاش كتبان، غزاله غزاله، غناسه في الكحل. شوفوا الحبايب ديالي كتكون موزون. ها انتوما غناسه في الابيض. شوفوا الحبايب ديالي هادي غناسه كبيرة كدار من مور العرايس، هادي حتى هي زوينة. ها انتوما الحبايب هادو الخيمات ديال الامازيغ. ها انتوما الحبايب ديالي شي حاجة اللي هي زويونه ديال ديكور فيهم. هادو الخيام تيكونوا في الجبال عندنا هنايا في الاطلس، في جهة الاطلس. ها انتوما وهنا عبارة عن خيام مصغرة، شي حاجة اللي هي زويونه. وهادو خلاص سكايات مخاد كيدارو. ها انتم الحبايب ديالي بحال هاد الوقت. هادو بليغة ديال الموزون البنات، شي حاجة زوينة. نصورها صاحبي غير شي شوية. المهم هاد السباني ديال الامازيغ شي حاجة زوينة واعرة ديال السلوح. ها انتم كما كتشوفوا، نتمنى هاد السنة الاعجاب ديالكم. غندوزو للمريض الاخر باش تشوفوه. شكرا، الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف اختي، الله يعاونكم. دوزي نشوف هذا نصورو. سيدي الا ما يبغوش تصوري، علاش غير من البعد صاحبتي عجبني هاد الديكور ديالو. ممكن نصور؟ شكرا حبيبتي الله يحفظك، شكرا اختي الله يحفظك، شكرا الله يرحم الوالدين. لا ما نصورش الوجه انا عارفه. زعما الا بنتو راه غير غتسهروا، غتسهروا المنتوج ديالكم. واش هذا المنتوج ديالكم؟ مرحبا بك، مرحبا بك. شهري الا كان شي حاجة عيطي عليا. ياك حبيبتي، وزعما تبارك الله ما شاء الله. إيه لا هادشي زوين. هادو دابا كيداروا من مور العروسة ياك؟ هادو غير في الحد كيداروا. كاينين الخنايس عاوتاني. لا كاينين في la tente الاخرى. شفتهم صورتهم. هادوك عاوتاني دوك البيض. لا هادوك زوينين، هادوك غزالين فيهم الالوان. حنا حربل. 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 لا ها حربل هنا قناو. ومهم هذا شنو سميتو؟ اكناو. هذا اكناو. لا يكون ما فيه لا حمر لا والو. اكناو. وهذا؟ هذا الحربل. هذا. هذا ولا هذا؟ هذا. وهذه الكطيفه. هادو الكطايف كيكونوا اللي مزوقين وكاين اللي simple. هادو دابا ال simple. هذيك الزربيه الامازيغية راكي عارفه الزيانيه. هادو الزربيه الاصلية. الاصلية الزيانيه. هادو راك عارف عاد الجديد دابا هادشي ديال اشنو سميتهم؟ كيقولوا لهم الحنابل. حنابل. هادو المتتبعين بلا هادو المتتبعين ديالي حنابل بلا موزون. يمكن كيتغطاو بهم في الليل ياك؟ يقدروا يتغطاو بهم حتى في الليل. هانتوما تغطى بهم، تفرش بهم، يصير مثلا صالون. بحال الغطاء ديال. هانتوما الحبايب ديالي. هذه الغناسه كما وريت، غير هذه ما فيهاش موزون، وهذيك اللي فيها. هادو دابا ما فيهمش موزون. هادو حرابل بلا موزون. هذاك حربل بالموزون. انت شفتي الزربيه الامازيغية، القطيفه المزوقه. القطيفه الزربيه امازيغيه البنات. شفتي هذا كما قالت لي السيدة سميتو اكناو. اكناو عقلت عليه. اكناو. وهذا الحربل. شكرا. علاش الفرق بيناتهم؟ هذا ما فيهش الاحمر بزاف، تتكون غير فيه شي لقطات، وهذا كيكون غالب عليه الاحمر. هذا هو، وكيكون فيه البيض، كيكون غير فيه البيض. شتي؟ شكرا. راه كان déjà واحد هنايا كبير عاود بحال هكا غير. هانتوما الحبايب هادي دابا معرض مشاركين فيه من زعما ماشي غير من مريرت، جايين من مريرت، ولكن اللي مشاركين فيه ماشي غير مريرت. كاين مريرت، كاين ولاي بوعزه، كاينه ميدلت، كاينه ورزازات، كلشي كاين نشدها ماشي مشكل. هذه الاخت ديال هاد البلاصة البنات، هانتوما كما كتشوفوا هي مولات هاد المعرض اللي وريتكم. دابا غادي تشرح لكم الناس اللي جاو من هنا. يا اختي قلتي لي كاينين الناس من ميدلت، من مولاي بوعزه، كاين مورزازات، كاين خنيفره، كاينين من القباب، كاينين الناس مريض اغلبية. هادو الناس الاطلس، كاينين غير الاطلس، غير هاد الاطلس بني ملال، جهة بني ملال، الجهة ديال بني ملال. هاد المعرض كيكون كل عام، كل عام. وعندنا المخدات عاود. هادو الحبيب ديالي مخدات، هادو مخدات امازيغيين. هادو كاين ديكورات الطوموبيلات، les voitures، فهمتي؟ كديرهم les voitures، les voitures. كاين اللي كيديرهم les voitures، كاين اللي كيدير بهم الصالون مثلا، كيفرق بهم مخاد، كيدير بهم المخاد. هانتوما الحبايب ديالي ديالهم. كاين هذا الخضر، كاين الرشيمات، كاينه هاد الرشيمه، كاينه هادي، شتي هادي. هانتوما بالرشيمات البنات. كاينين في الرشيمات. كاين عاوتاني هاد الصفر، la même chose، فيهم تيكونوا فيهم حتى الرشيمات. هانتوما البنات هادي الاحمر. شوفوا الرشيمه كيفاش دايرة غزاله. ها اللي فيها ملون ثاني تتحمق. شتي ها هي. كاين عاود هادو شي حاجة زوينة عاود. شتي هانتوما البنات شفتوا هذا تقليدي 100%، حاجة واعرة زوينة. عندنا عاود هذا الحجم الكبير اللي كيتداروا عاوتاني هادو في يمكن يديروا حتى في بيت النعاس. بيت النعاس كتكون عندهم ديالهم. كنقولوا حنا الغناسه ديالها. هادو دابا تيكونوا عندهم الغناسه ديالهم، كدار في بيت النعاس. هادي المخدات ديالها. شكرا حبيبتي. كيكونوا حتى هما فيهم les couleurs، ولكن الاصلية ديالنا حنايا هي الابيض. الابيض الاصل ديال الامازيغ، الامازيغية هي الابيض، هو الابيض. بغيتي نوريها لك؟ هي هنا عندي. لا نعطيها السمية وغادي نعطيها تعطيني التليفون ديالها ونصيفط لك القناة باش تشوفي باش نهبط الفيديو ان شاء الله. بغيتي نوريك البيضة عندنا هنا، نوريها لك بموزون، الموزون ديالها. هذه المخدة. هذه غير المخادة وما جوجات. بغيتي نوريك زعما الخطة ديالهم راه كاين عندي ليه. واخا حبيبتي. هادو عاوتاني هادشي دابا داخل، هادو كنسميو داخل عاد الجديد ديال هادو دابا الجديد ديال الامازيغ. لا تيديروا دابا الامازيغ دابا. هانتوما شفتوا البنات، والله الا شي حاجة رائعة البنات. هانتوما كما كتشوفوا ديال التيفينار ديال هانتوما البنات. هادي شنو هي دابا؟ هادي كدار اما بيت النعاس ولا في شي couloir tapis تيكونوا ديال بيت النعاس. ما عندناش جوج، كديري وحده وحده هكا وحده. هانتوما البنات هادو غير طابيات دابا كيداروا بحال في couloir، بحال في عند الناموسيه في بيت النعاس. هانتوما منتوجاتنا رائعة البنات، شي منتوجات عندنا رائعة. هادشي انا كنصايبو بيدي ما شاء الله ما شاء الله. هادو الاخت عارفين بالسميه نعيمه، الاخت نعيمه كتعاوضهم غير بيديها. هانتوما كما كتشوفوا هانتوما هادي عندنا حنايا السبنيه الامازيغية القديمة. هذه القديمة، هذه القديمة ديال جدادنا، ودارها تقريبا عندها شي 64 عام ما شاء الله. مولاتها عندها دابا 64 عام، déjà مشريه. هي كانت عندها 20 عام فاش تزوجات، وضربي لها الحساب شحال 64 عام زيدي لها 20 74 عام ما شاء الله. اللي كانت دارتها هي كانت عندها 20 عام ودابا راه عندها 64 عام ما شاء الله. وهذيك الاخرى، وهذه هي ديال الشلوح ديالنا، هي الامازيغية الجديدة. هي وهادو كنصايبهم ديكورات الكيتات كيداروا في الراس. اييه كيديروهم في الراس. حتى هادو كنصايبوهم بيدينا ما شاء الله. دابا هادشي كامل تبارك الله صناعة يدوية يدوية، كلشي داكشي صناعة ما شاء الله. هادو عاوتاني la même chose حتى هما كنصايبوهم. بلاتي باش نشدك شوية مع المنتوجات ديالك. يلا هانتوما الحبايب ديالي. دابا هاد السيدة نعيمه هي مولات هاد المحل. هانتوما كما كتشوفوا السليعه ديالها تبارك الله ما شاء الله عليها، كلشي زوين كلشي رائع. نتمنى ان هادشي ينال الاعجاب ديالكم الحبايب ديالي. ما تبخلوش علينا باللايكات وال partage ديالكم ان شاء الله. الله يحفظكم والله يخليكم لينا فين ما كنتو داخل المغرب وخارج المغرب. باقي شي حاجة ما تورينا لاله نعيمه؟ مرحبا بك. اجي هاجي، هذه الوالدة ديالي هي اللي عاوتاني هذه الوالدة ديالها. قناة مراد. هذه الوالدة ديال، هذه الوالدة ديالي حتى هي نعيمه، حتى هي تبارك الله كتخدم هذا الشيء معاها. ها شوف باليد ال sac القديم اللي كانوا الناس كيديو العريسات. ال sac هذا sac ما شاء الله صنع يدوي. بالي كنا كنقولوا la valise هي ما كانتش شحال هذه صنع يدوي، ما كانتش هاد les valises دابا اللي كاينين. هذه باليزه ديال العروسة صنع يدوي. اييه شوفوا ما شاء الله، زعما الصناعة عندنا التقليدية واعرة، ما كاينش بحالها، ما نكذبوش على الله، شي حاجة اللي واعرة. هما الغناسات تفضلي. دابا عاد جات الاخت نعيمه غتورينا هاد المنتوجات، لان كانت قبيلة غير الوالدة ديالها الحبيب ديالي ما ورتنا. الناس اللي قلت لك الاصل هي الامازيغية هي هاد. اييه هادو هما اللي كانوا، هادو دابا تيداروا فوق الكتاف وقيله. شتي هادي غنديرها باش تعرفي، بلاتي نشدك معاها. ها انتم الحبيب ديالي، هاديها كيفاش كدار. هذا هو الغطاء اللي كانوا الناس كيتغطاو فيه تبارك الله، العريسات فاش كتكون رايحة. اييه voilà. المهم هضري، غادي نسكت انا وانتي شرحي ليهم. هذه هي الغناسه اللي كانوا الناس كيديروا في زمان، العروسة كتلبسها، وكانت في اي دار كتكون كيدار العروسة في الدهاز ديالها. انتم الحبايب ديالي، هذه صناعة ديال الامازيغ. باش نشدك كاملك. اخر هو هذا تنقول هادشي القديم قبل ما يجي هاد العقيق وهذا هادشي كامل ما شاء الله بموزون. هذا غير القديم كيديروا منه خديات. شتي هما اللي قبيلة اللي وريتك ليها، هما هذه ديال مدمدم. شتيها؟ اييه. اليديات ديالو هما هادو. يا اختي شتيها، وكاين فيها les couleurs، فيها هاد ال rose، هذيك عاود ديال الفراش اللي وريتك ديال الناموسيه tapis، هذيك ال tapis ها هي عاوتاني هنا عندي. كاينه عاود اخرى ها هي. لا زوينين دوك الطابيات فنين. اييه ما شاء الله. او الجلابه الجلابه الامازيغية. هذا في الاصل كوكو ما مخيطش، ما مخيطش، هذا كيتخدم هكا عاد من بعد كيتفصل. كيتخدم باليد. هذا باليد عاد من بعد كيتعطى الخياط. هاد كيتعطى الخياط باش كيتخيط. voilà هو هذا. هاي شتيها؟ كاينه عاود وحده simple باش نوريها لك، كيكون فيها الزواقات بزاف. هذاك النيس ديال الجلابه. كيكونوا بحال هذا simple. وكنظن هادشي اللي كاين. الغنايته راه انت شتيهم. كنشكرك بزاف نعيمه الحبيبة ديالي، الله يحفظك والله ينورك والله يكمل عليكم بخير. وكنتمنى les les zars اللي كيديروا العريسات. ولا العريسات كي هذا شكل اخر. هذا اللي كيتصايب ماشي اللي مخيط، هذا ما مخيطش. هذا كيديروه واقيلا غير كيصايبوه، ماشي بحال كيديروا ليه غير من هنا واقيلا من التحت وكيشدوه من هنا وكيديروا له دوك العنيبرات، كنقولوا لهم حنا العنيبرات. ها انتم الحبايب ديالي شفتوا كي داير قديم. هذه الثليجه القديمة. راه الوالدة ديالي ملي تزوجت عندها تبارك الله. شحال عنده دابا؟ وراه كدا و60 عام ما شاء الله. هذا خلاص هادشي جديد، هذا كدا و60 عام عند هاد الثوب هادو الحبايب ديالي. الازار ديال السلوح تيديروا العريسات اولا كيلبسوه حتى واقيلا حتى اللي بغات تلبسو ماشي بالضروري العروسة، ماشي بالضروري هذاك الشيء كيلبسوه. شي كلمة اخيرة الاخت؟ كنشكركم، هذا نقول لكم مرحبا بكم. المعرض اليوم المهم غدا الاخير ديالو، غدا الاخير ديالو ان شاء الله. le 20 le 20 حتى انا شي كلمة بالشلحه الا جات على خاطرك. مرحبا يسون غير راه قمريرت وما عاوتاني تنميرت. كنشكركم بزاف ونتمنى ان شاء الله المنتوجات ديالكم يتمشاو لكم وتكون ان شاء الله عندكم واحد الاقبال ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف ليك والوالدة الحبيبة ديالي. الوالدة قولي لنا شي كلمة بالعربية. بالصحة بالصحة والو. يلا شكرا حبيبتي، يلا الله يعاونكم. ساعة سعيدة ان شاء الله يا ربي. شكرا حبيبتي.